إذا كنت برات لبنان فيك ترجع تحضر برامج ال MTV على أي جهاز عبر ال website وال application. الطريقة سهلة، ما عليك إلا تختار البرنامج اللي حابب تحضره، دراما، سياسة، ترفيه، حواري أو رياضي، وساعة اللي بدك فيك تعمل pause وترجع تكمل بأي وقت تاني من محل ما وصلت. فيك تحضر على شاشة التلفزيون عبر ال Chromecast أو ال AirPlay support، وأكيد فيك تحضر بس ال MTV المباشر عبر ال live streaming. عمول sign up، دخل ال email address وال password مرة واحدة ونقي طريقة الدفع اللي بتناسبك. أما إذا كنت بلبنان كل هالخدمات بتحصل عليها ببلاش، دخل ال email address وال password مرة واحدة تيصير كل المحتوى على حسابك. لمشاهدينا بالعالم فيكن كمان تحضرونا بأمريكا على Dish or Sling، بأستراليا على MySat، وبكندا على MySat Go.